عندنا ملف قوي ومتكامل ومتوازن لاحتضان كان 2025. انا نقولها ونعاودها، اذا هو مامن بالكلام تاعو اعتقد انه عايش في عالم اخر، ربما يخفي اوراق، ممكن جدا، لانه المصلحة وال lobbying داخل الكاف هو الذي سيحدد مصير la CAN 2025. On est en concurrence مع le Maroc اللي عندهم un membre influent يقدر يجبد معاه les voix من المكتب التنفيذي تاع les 23، وعندهم الثقل في la CAF. حنا ما حركناش الاله الدبلوماسية الا مؤخرا تحركناها. ربما يخفي اوراق، j'espère انه يخفي اوراق، ولكن من سيصنع الفارق ربما على الاقل ما ديناهاش، le fait انه ما راهيش acquise 100%، le fait انه la CAF راهي dans la gêne باش تمدها le Maroc، ça veut dire que diplomatie.